انا زكو، تعالوا خلنا نقول لكم بهاي ال 25 ايش راح نشتري بيها من علوة الجميلة. صرفنا ال 25 على مود ربع دين. شوفوا لي الاجواء بالواز، اخر مرة شوكت ركبت بالواز. او هسه طبينا علوة الجميلة، شوفوا لي علوة الجميلة. او ما بيه حيل افتر هواي، في اول محل طبقت عليه ويلا تعالوا خلنا نتسوق بهاي ال 25. اول شي بديت بالخيار، او ثاني شي يلا نبدي بالبوتيتا، او ما ننسى ملك الساحة وهو البصل. طبعا هنا حبيت اشكل بصل لونين، صدق اقول لكم شنو الفرق بين هذاك البصل وهذا البصل. او هسه نلقى الطماطة زينة وقويه، او لازم ناخذ وحش الطاوه وهو الباذنجان، وتدرون بعدها ال 25 ما مخلصة. او ما ننسى هسه الفلفل الاخضر. اخوان ترى هذا مو برتقال، هذا ليمون، عبارة عن برتقال. تدرون حتى انا داخت بيه وعبالي برتقال. او هسه نبدا بمرحلة البرتقال، ولازم ناخذ وين البرتقالة اللي بيها عصير يخبل. او ما ننسى همين التفاح، همين لازم ناخذ لنا علاقة. مثل ما تشوفون قبالكم هذا مسواقي، وهنا الولد بقى يوزن على مود احاسبه عليهن. اتحداكم كل هذا المسواق ايش قد صار الحساب. او هسه لازم ناخذ لنا فروجه زينة وحلوه، والولد اخذ الفروجه حتى يذبحها، وهنا بدا بمرحلة التنظيف على مود استلمها. عرفون اخوان ايش قد الحساب مالنا صار؟ المسواق ماله صار 15 و750، والدجاجه 7 ونص. ايش قد بقى من ال 25؟ اقول لكم صدق همين تحبون الموز، يلا ناخذ لنا كيلوين. كملنا المسواق ويلا خلينا نرجع للبيت. وقفت ابو التيك تيك لين تدرون الطريق بعيد وانا صايم. او طبعا الولد ابو التيك تيك ما قصر ووصلني قبال باب بيتنا. اذا عجبكم هذا ال vlog البسيط والجميل اتمنى تدعموني بال like والمتابعة فضلا وليس امرا حتى نستمر.